انا وتقي كنا قاعدين نصور فيديو تو، فقلنا ليش ما نسلم عليكم ونسولف لكم عن الحياة بهالايام الأخيرة. شنو ودك تقول؟ واي ما اتحمل، خلاص ما تقول شيء، خلاص انا سعيدة. عطهم اخر update الحياة معاك، قول لهم ان بلشت تسوي حركة جديدة. شنو هي؟ انك تتقلب. بلش يتقلب تقي، وهذه مرحلة تونس، حالة تخرع شوي. انا ساعات اقوم من النوم الاقيه قالب كذي عادي، بس هو عادي ما في شيء، بس قالب. يتعلم يمسك الاشياء ويشبص فيها، يعني ما يهدها. قبل كان يمسك بس تفلت، صح؟ هذه اكثر شيء يحب يمسكها يعني. وقام يبلش يعض كل شيء، يعضني انا، يعض العضاضه مالته. وهمن بعد شنو صرت تحب تغي؟ لا تعال، لا لا لا. اي ونسيت اقول لكم اخر update، تقي بلش يقول مو ماما، يقول هم او ما شي، يعني مو كاملة، بس في حرف الميم موجود. فانا جدا فخورة فيك. شنو تبي؟ كليتي اخذها، شنو تبي؟ المهم هذه كانت فقرتنا اللي شكلي بسويها فقره يومية، سوالف انا وتقي. وبخلص الفقرة وبوقفها لان تقي اتوقع راح ياكل المي.